السلام عليكم ورحمة الله. اشتريت ميكروفون من علي اكسبريس. الحمد لله بعد شهر ونصف وصلني الطرد، وإن شاء الله اليوم سنفتحه معا. تلاحظون هذا هو الطرد، سنفتحه معا ونكتشف الميكروفون ونجربه على الجهاز. ابقوا معي. كما تلاحظون هذا هو الطرد، وصلني في حالة جيدة، وكما قلت سابقا في شهر ونصف، لكن الخدمة تبقى جيدة مع الفري شيبين. نفتحه، نأخذ المقص ونفتحه، نرى ما هو هذا. يا سلام، تلاحظون هذا هو الميكروفون. أفتح open from here. يا سلام، تلاحظون هذا هو الميكروفون. أخذته باللون الأسود، هو متوفر بلونين. سأترك لكم رابط شرائه في الوصف. تلاحظون هذا هو الميكروفون بهذا الشكل، جاك، بورت جاك. تلاحظون أنا لماذا اشتريت هذا الميكروفون؟ لأن به ميزة مساعد في التوصيل الكهربائي. تلاحظون أن بعض الميكروفونات تكون فقط بهذا التوصيل، ولكن أنا اخترت هذا لأن به إضافة مساعدة للتيار الكهربائي. تلاحظون هذا هو الخيط. صراحة الخيط سميك شيئا ما، وهو يبدو أنه جيد. هذه فلتر للميكروفون. نكمل، وهذه رجل بهذا الشكل، حتى الدعامة تلاحظون بهذا الشكل. نركبها بهذا الشكل. صراحة الثمن جيد مقارنة مع الجودة الظاهرة، ونجربه ونرى الجودة الصوتية. تلاحظون أنه يقبض بهذا الشكل، شيء رائع. ربما أجد صعوبة لتركيبها. فعلا الشكل رائع، الشكل الخارجي، وسنقوم بتجربته على الحاسوب. قبل أن أنسى، هدية، تلاحظون جيفت، هدية، والتي كنت قمت بعمل شرح لها من قبل، 3D Sound، وهي تعمل على فلترة الصوت وإخراجه بشكل ستيريو عوض المونو. هذه أحسن من التي قدمت سابقا شكلا، ولكن مضمونا سنجربها ونرى كيف جودة الصوت. أنا أحب أن أزيل الصدى، أرجعه للصفر. إذا رفعت نسبة الصدى بهذا الشكل ستلاحظون ارتفاع الصدى في الصوت بهذا الشكل كما تسمعون. أنا أفضل أن أرجعه إلى الصفر بهذه الطريقة. بالنسبة للمستوى، مستوى الصوت، أنا أفضل هذا المستوى القريب من العالي شيئا ما. في هذه النقطة يعني 45 درجة بهذا الشكل. تلاحظون هذا الخط هنا، هذا هو المنتصف بهذا الشكل، وأديره قليلا بهذا الشكل. وإذا احتجت إلى رفعه أو خفضه قليلا أرفعه. أنا لماذا أختار هذا؟ لأنه نسبة الضجيج قليلة جدا، وكذلك مستوى الصوت جيد ويكون كما تسمعون. قد أقدر أخفضه بهذا الشكل. تلاحظون أثناء التسجيل يمكنني رفع وخفض المستوى وكذلك الصدى بهذا الشكل. تلاحظون أن الصوت لا يسمع الآن. رفعته قليلا بهذا الشكل. هنا تلاحظون هذه جيدة بالنسبة لي، ويمكنكم، أنا لم أفلتر الصوت، تركته كما هو لتسمعون جودة الميكروفون. فقط أحب أن أشير إلى هناك نقطة بسيطة لم تعجبني في الميكروفون، وهي أن هذا الباق الأصفر
لا يكون ملتصق تماما بالميكروفون، هو يتحرك، وهذا لم يعجبني في الميكروفون صراحة. أحببت أن لو كان ملصق بشكل جيد، هذا فقط. أما بالنسبة للصوت تلاحظون أنه مستوى جيد، وكذلك الضجيج قليل مقارنة مع ميكروفونات أخرى. أتمنى أن تكون أعجبتكم المراجعة وأعجبكم الميكروفون. فعلا الميكروفون جيد مقارنة بثمنه. علاقة الثمن بالجودة فعلا رائعة في هذا الميكروفون. أنصح بشرائه للناس الذين يريدون البدء في الإنترنت وتسجيل الصوتيات وتسجيل الدروس كذلك. فعلا القناة تهتم بالدروس، وكذلك إن شاء الله من حين لآخر سنقوم بمراجعة بعض المنتجات التي تستحق المراجعة والتي تكون لها علاقة بالميدان بمجال التصميم عامة. دعوا لي انطباعاتكم في أسفل الفيديو في التعليقات، في صندوق التعليقات، وكذلك لا تنسوا دعمي بلايك وشير للفيديو، وكذلك لا تنسوا الاشتراك في القناة والضغط على الزر الأحمر وكذلك زر الجرس لتتوصلوا بالجديد. السلام عليكم ورحمة الله.